إذا كان لنا انتصار أو كان لنا إنجاز فهو عيد لنا، يعني مو بالضروري يكون 8 آذار. طبعا المرأة هي ما لها محكومة بس بالبيت، لا، المرأة الحصارة المقاتلة المحاربة المناضلة، قاموا يتدافعون مع الشباب أو الرفاق جنبا على جنب بساحات القتال. أتمنى الشيء هذا يكون يعني نجاح أكبر. فأتمنى أنه دائما نكون إيد واحدة ويكون قرارنا واحد. عندنا زاد احتفال، قدمنا للرفيقات زاد شوية أنه على زوجات شهداء وعوائل شهداء وكذا، زاد بيعمل ده بكرة احتفال. قوتنا من قوتكم انتم يعني. أهلا وسهلا، حياكم الله. الله معكم، مع السلامة. يعطيكم الف عافية.